يتبع. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. شغلة بسيطة كلش. راح نخلي لك البالونة، راح تنزل بالمعدة مالتك بأريحية، راح نخليها احنا بعمق المريء. بالونة شو اسمها؟ كبسولة. كبسولة اي. بس هي تنبلع بعدين ننفخها تصير بالونة. اوكي؟ شلون تنفخها؟ هسه شوف شلون انفخها. انت خايف من النفخ؟ نعم. لا تخاف. خايف من القص. لا قول ما القص دوخن. لا انت ورا ما تضعف على البالون ذيك الساعة بنسوي قص. ما تسوي ليش؟ هسه انت مخطر، اي هسه انت مخطر مو مال قص، تضعف وبعدين نسوي قص، بنخلي بالون مرة الثانية. يلا قول بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ابو منو انت؟ ابو غايب؟ ايه. يلا افتح حقك ابو غايب. شربت مي؟ شو اشرب مي ورجيني شلون تشرب؟ عاشت ايدك، نفس الكم عليك تشرب وتبلع. افتح حلقك. قول قول بعد. شوية بعد. بعد زينة. يلا اشرب مي عليها. ابلع، بلع هيك. مال واحد يزلمه من صدق. خلاص كافي مي كافي. ابلع ابلع. ابلع ابلع بعد ابلع. ابلع. تمام عاشت ايدك بعد. ابلع ابلع. صحة وعافية بعد. اشرب مي بعد. شوي شوي اخوي. اقول لك سحب جرافة مي. ابلع. انت بلعت راحتي بس اريدها بعد، يلا ابلع. لا بسم الله الرحمن الرحيم ابلع. تمام. افتح حلقك. قول راحت. يلا ابلع ابو غايب. مع السلامة ابو غايب. لا لا ابلع يا اخوي. فيكم ما تبلع ابو غايب. تحريقي؟ اي يصير. اي.